يقول لك مو كلب ضيم، الله وكيلك، بس بوخه ودوخه وكل شي ماكو، بس همبله، ماكو احد، والله ماكو احد. روح انشب، نام، روح روح اتعرف على الناس، خلي الناس يعرفك، تعرف عالم. 24 ساعة يمي شنو يعني؟ فندق فاتحاني؟ روح روح انشب، نام، روح نام على هذاك الكرفان. انت بس من تجوع تجي علي، حرام اذا استفاد منك شيء. روح، انت بالمنطقة اثنين ما يعرفونك، لمن ماكو غادي احد برا. ها، انت واحد مخربط بالذات، تمشي نفسك. شافك هذا هم كلب، لا والله هذا هم كلب. هسه شوية تلاقي يمي هذا الكلب، حرام، بوقة ودوقة كل شي ماكو دحل. تابعونا على يوتيوب.